بسم الله الرحمن الرحيم، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء وصفوة المرسلين سيدنا محمد الذي أرسله ربه بالموعظة الحسنة ليهدي بها الناس ويحقق في مجتمعاتهم الأمن والسلام. أيها المشاهد الكريم، نلتقي في سلسلة فكرية نتناول فيها موضوعات متعددة للموعظة الحسنة عرضها القرآن الكريم وعرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم. فما هي الموعظة الحسنة؟ الموعظة الحسنة هي الكلام الرقيق اللين الذي يحرك في المخاطب الأحاسيس والمشاعر والمواجيد بهدف إصلاح هذا الشخص أو دفعه إلى الأمام أكثر وأكثر. الموعظة عرضها القرآن الكريم في جوانب الحياة المختلفة، فأحكام الله وقوانينه التي تتعلق بالأسرة من زواج وطلاق وما إلى ذلك من أمور الكسوة والرضاعة دائما كان يعقب القرآن الكريم عليها: ذلكم توعظون به. والقرآن الكريم يتحدث في قصة شغلت المجتمع الإسلامي وقتا من الأوقات في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وختم الله هذا الحدث وهو حدث الفاحشة: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم ختمه الله بقوله: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. فالموعظة هي ميادين مختلفة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان، عدل وإحسان. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. ثم ماذا قال ربنا؟ قال: يعظكم لعلكم تفلحون. إذن فميادين الموعظة ومجالات الموعظة: الأسرة، الصداقة، الأصحاب، شؤون الحياة بشكل عام. نجد أن الموعظة هي الأسلوب التربوي النفسي العلمي. لا بد أن يكون أسلوب الموعظة علميا، يعني يقوم على حقائق لا يقوم على خيالات. كما أن الموعظة ليست عند القبر كما يظن البعض، ولا يشترط في الموعظة أن تكون بأسلوب ديني، إنما أن تفهم الأسلوب الديني والتوجيه الرباني وأن تصوغ منه موعظة تغير سلوك الإنسان إلى الأفضل وإلى الأحسن وإلى الأكمل، وترتقي بالمجتهد ليكون أفضل وأفضل. أن تجعل الحسنى أحسن، أن تجعل الحسنى حسن أو الحسن حسن، وتجعل الحسن أحسن، تجعل الفاضل أفضل، تجعل الإنسان الذي هو في مستوى علمي يزيد إلى مستوى أكثر منه وأعظم منه وأكمل منه.
فالموعظة أداة بناء، أداة تحريك للمواهب، وأداة قضاء على صور الإرهاب وعلى صور التشدد والتطرف، والرجوع بالخلق إلى القرآن الكريم والسنة النبوية. أخي المشاهد الكريم، هل وعيت مجالات الموعظة في حياتنا؟ وهل هي قاصرة على الموت أو عند القبور فقط؟ وما هو التعريف الصحيح العلمي للموعظة الحسنة؟ أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل مواعظنا حسنة، وأن يجعل لفظها لينا وهينا وكريما، والحمد لله رب العالمين.